مساء الخير أحبائي وأعزائي، مع قناتكم قناة الملك والأمير. الصحف المصرية تكتب عن شيء أثار ضجة في كنيسة بورسعيد. ضجة في بورسعيد، ماذا حدث؟ الصحف المصرية تكتب عن الضجة التي أثرتها كنيسة بورسعيد. حدث أصبح كعادة في شهر فبراير منذ سنوات عديدة ينتظر الأقباط كل عام، وهو انسياب الزيت المقدس لأيقونة السيدة العذراء بمحافظة بورسعيد، حيث أعلنت كنيسة الأنبا بشوي بمحافظة بورسعيد عن إنسياب ونضوج الزيت المقدس ذات الرائحة العطرة من أيقونة السيدة العذراء مريم. وقالت الكنيسة في بيان خاص بها أن الزيت الذي ينساب من صورتها الكبيرة المعلقة على أحد الجدران الكنيسة العتيقة كنيسة الأنبا بشوي ببورسعيد للعام ال 32 على التوالي دون انقطاع. وقالت كنيسة الأنبا بشوي أن الزيت يستمر دون انقطاع طوال العام حتى شهر فبراير العام الذي يليه، حيث اعتبره الجميع بأن الحدث أصبح معجزة وحالة فريدة لا يوجد مثيل لها مقارنة بالكنائس في جميع الأنحاء العالم. وماذا بعد؟ وأصدر القمص بولا سعد وكيل مطرانية الأقباط الأرثوذكس ببورسعيد في بيان سابق ليكشف تفاصيل معجزة السيدة العذراء، حيث قال أن نزول الزيت قد بدأ في بداية التسعينات وبالتحديد في عام 1990، وذلك عندما كانت إحدى السيدات المسيحيات وتدعى سامية، حيث أنها كانت تعاني من مرض خطير لا شفاء منه. وقالت أن مريم العذراء قد أتت لها في الحلم ومع الأنبا بشوي وبعض القديسين وقامت بعمل عملية لها، وبعد ذلك على الفور شفيت السيدة تماما. ومن ذلك التاريخ وهو تحديدا 20 من فبراير 1990، حيث أصبحت صورة السيدة العذراء مريم التي كانت عند تلك السيدة ينزل منها زيت له قوام سميك. وأعلن بعد ذلك عن نقل صورة العذراء للكنيسة ليتوافد المواطنين لها من كل مكان للحصول على الزيت، لأنهم يتبركون به والذي لم ينقطع طوال السنوات. وهذا الخبر منقول من جريدة موقعنا. طيب، هناك أيضا استغاثة عاجلة من شقيق مهرائيل صبحي بعد مرور 73 يوم دون عودتها. ماذا بعد؟ ما زال ميخائيل صبحي شقيق لديه الأمل، وهو شقيق الفتاة القبطية المختفية مهرائيل صبحي، يستغيث من خلال صفحاته الشخصية على مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك، وذلك لمرور 72 دون عودة شقيقته، قائلا: أستغيث بالسيد الرئيس، شقيقتي مهرائيل طفلة قاصر تبلغ من العمر 16 سنة، مخطوبة من يوم 2/12/2021 إلى يومنا الحالي 13/2/2022. وأضاف ميخائيل: 72 يوم يا دولة القانون لم تعود تستغيث بالسيد الرئيس. نستغيث بالسيد الرئيس الجمهورية عبد الفتاح السيسي، ونناشد وزارة الداخلية، ونناشد الأمن الوطني، ونناشد أمن الدولة والنائب العام والمحكمة الدستورية العليا. وظهر شقيقاه بفيديو له بعد يأسه من عدم عودة شقيقته، ونشد فيه المسؤولون وظل يصرخ ويقول: يا جدعان والله أمي بتموت ومش لاقي مستشفى ليها، وكل ده عشان أختي بقالها 54 يوم ونعرفش عنها أي حاجة. أرجوكم ساعدونا، احنا عندنا ثقة كبيرة في الأجهزة الأمنية إنهم هيعملوا أقصى ما في جهدهم. واستغاث من قبل عبر حسابه الشخصي على مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك قائلا: أكثر من 50 يوم أستغيث وأبحث عن مهرائيل الصبحي المختفية قسريا من قبل سواقين توك توك سوابق، وحتى الآن لا أحد يستجيب. رجاء محبة نرفع صلاة لأختي مهرائيل عشان ربنا يتمجد ويرجعها، كتر خيركم. وقال محامي إن ما حدث لمهرائيل ليس مجرد تفكير شاب تتعلق به عاطفيا، لذلك يطالب الأجهزة الأمنية بأن تقوم بدورها لسرعة عودة مهرائيل ووقوفها ضد هذه التيارات المتشددة. وطالب القانون بإلغاء تغير القاصر للديانة أو الزواج وإعادتها لولي الأمر حتى لا يتم إثارة الفتنة. وهذا هو أيضا خبر آخر، خبر يعني وهو ليس بجديد ولكنه جديد في نفس الوقت. أسامة منير يوجه رسالة لأحمد حلمي بعد مشهد منى زكي بأصحاب ولا أعز. الحقيقة أجاب الإعلامي أسامة منير على سؤال الإعلامية ياسمين عز، وهو: لو أحمد حلمي قال الناس بتهاجمني عشان شيء أنا ما عملتهوش، تقول إيه؟ ليرد قائلا: أنت مقتنع باللي عملته ولا لأ؟ أنت شايف اللي عملته صح ولا غلط؟ وعلى هذا الأساس أنت تقف في وش الدنيا كلها عشان مراتك.
وكمان قال في لقاء ببرنامج كلام الناس الذي ذاع على شاشة MBC مصر: أنا شاهدت مشهد منى زكي الذي أثار الجدل، والمشهد ليس فيه شيء لكن يعبر عن شيء، وهي ممثلة ويمكن أن تلعب دور بنت بلد أو قاتلة أو فتاة ليل، ونجحت في أداء الشخصية كما نجحت في مسلسلها في رمضان الماضي. وقال: أنت يا حلمي فنان وعارف يعني إيه فن، وأنت تقف في وش الدنيا كلها. أنا لو مكانه هقف في وش الدنيا كلها ومحدش يفتح بقه، وأعتقد إن حلمي عمل كده. كان فيلم أصحاب الأعز أثار جدلا واسعا عبر مواقع التواصل الاجتماعي فور عرضه على إحدى المنصات الرقمية بسبب ظهور أحد أبطاله مثلي الجنس. سمير صبري يعلق على أصحاب الأعز: فيلم تافه جدا. علق الفنان الكبير سمير صبري على الجدل المثار حول فيلم أصحاب الأعز الذي طرح مؤخرا على منصة نتفليكس، وأحدث جدلا واسعا بسبب ظهور أحد أبطال مثلي الجنس، قائلا: ده فيلم تافه جدا، واشتهر بلا سبب وبلا مناسبة، ولا يوجد فيه ما يذكر سوى التمثيل القوي لمنى زكي ومن الآخرين. وقال أيضا ببرنامج الحياة: منى زكي اشتركت في فيلم لبناني ومتاخد من فيلم إيطالي وأدت دورها بشكل كويس جدا. أنا مش شايف فيه شيء خادش للحياة. يستاهل هذا الهجوم الكبير على الفنانة الكبيرة منى زكي. فيلم أصحاب الأعز مأخوذ من الفيلم الإيطالي بيرفكت سترينجر، وتدور أحداثه حول 7 أصدقاء يجتمعون على العشاء ويقررون أن يلعبوا اللعبة، حيث يضع الجميع هواتفهم المحمولة على طاولة العشاء بشرط أن تكون كل الرسائل والمكالمات الجديدة على مرأى ومسمع من الجميع. وسرعان ما تتحول اللعبة التي كانت في البداية ممتعة وشيقة إلى وابل من الفضائح والأسرار التي لم يكن يعرف عنها أحد بمن فيهم أقرب الأصدقاء. ويجسد الفنان اللبناني فؤاد يمين شخصية مثلي الجنس ويخفي الأمر عن أصدقائه. كل ده وبتقول إنها بتمثل. يا أستاذي ما بتمثل وبتأدي، لكن كفاية إن المنظر اللي عملته، وطبعا ده صعب جدا جدا. ولكن النهارده بمناسبة صيام صوم نينوى، ولقد ذكر الآباء الأولون بعض الأقوال عن صوم أهل نينوى الذي نحتفل به الكنيسة القبطية الأرثوذكسية الآن، والذي بدأ منذ يومين، ونتناول فيما يلي بعض من أقوال الآباء عن هذا الصوم وبعض رموزه. يقول القديس صور يونان قيامة ربنا بعبوره في بطن الحوت 3 أيام و3 ليالي ليبنى الغيرة الأولى لنوال حلول الروح فينا. وأظهر الرب غضبه حين كان يونان في السفينة، وأظهر فرحه حين دخل إلى الموت، معللا ذلك بأنه يمثل السيد المسيح الذي أمات الموت بموت حقا. ولكن ظهر يونان كضحية للموت وابتلعوا الجحيم، ولكن لم يستطع أن يحتملوا في داخله أكثر من 3 أيام و3 ليال، بل قذفوا من جوفه. يقول القديس إريانوس أسقف ليون: لقد سمح الله بأن يبتلع يونان بواسطة حوت كبير، لا لكي يتوارى ويهلك تماما، ولكن لكي بعد أن يطرحه الحوت يكون أكثر خضوعا لله، ولكي يمجد بالأكثر ذاك أيضا الذي أعطاه خلاصا غير منتظر ولا متوقع. وكان ذلك أيضا لكي يقود أهل نينوى إلى توبة جديدة، فيرجع إلى الرب الذي سينقذهم من موت وشيك الوقوع فيه بعد أن ارتعبوا من الآية التي تمت في يونان. يقول أيضا: لقد شاء الله أن الإنسان إذ ينال الخلاص غير المرتجى ويقوم من الأموات يمجد الله ويردد كلمة يونان النبوية: دعوت الرب من ضيقي فاستجابني، صرخت من جوف الهاوية فسمعت صوتي. فقد شاء الله أن يظل الإنسان دائما أمينا في تمجيده، مقدما له الشكر على الدوام بلا انقطاع من أجل الخلاص الذي نالوا منه، حتى لا يفتخر كل ذي جسد أمام الرب. يقول القديس جريم أن كان يونان يشبه المسيح في مدة بقائه في بطن الحوت 3 أيام و3 ليالي، فصلاته تعتبر أيضا نموذج مسبقا لصلاة الرب، إنه بالإيمان حفظ يونان في بطن الحوت كما حفظ ال3 فتية، وكما عبر الشعب قضيبا في البحر على أرض يابسة والماء حولهم كسور من يمين ويسار، فلم يشك يونان قط في الرحمة الإلهية، بل اتجه بكل كيان للصلاة فأتاه بالمعونة حقا في ضيقته. إنه لم يقل أصرخ بصيغة المستقبل، بل قد صرخت بروح الشكر لما فيه الله. ويقول أيضا: كان عقاب الحوت ليونان تقويما أكثر من تعنيفا، وهو لم يكن بعد بحاجة إلى أمر آخر، إذا حين كلمه الله أيضا قام وذهب إلى مدينة نينوى. يقول القديس كيرلس الأورشليمي: يوناني في بطن الحوت كرمز للقيامة. يقول البابا شنودة الثالث: كان يونان في بطن الحوت 3 أيام لا يقوى عليه الحوت، كما كان المسيح في القبر لا يقوى عليه الموت. يقول القديس يوحنا ذهبي الفم: صام أهل نينوى واقتنوا محبة الله، أما اليهود فصاموا ولم ينتفعوا شيئا، بل بالحري نالوا لوما. ويقول أيضا ذهبي الفم: التوبة لا تحتاج لزمان طويل بل لتغيير القلوب.
ويقول أيضا حين توجد مخافة الرب فلا حاجة إلى كثرة الأيام ولا إلى تدخل الزمان. كما يقول القديس جيريوم تمارس نينوى التوبة بينما يهلك إسرائيل في جحود. ويقول أيضا الصوم والمسوح هم أسلحة التوبة ومعين للخطاة. الصوم أولا ثم المسوح، الأول يشير إلى ما هو غير منظور والثاني إلى ما هو منظور. ويقول أيضا التوبة ترتبط بالمسوح والصوم حتى إن البطن فارغة وملابس الحزن ترجى الرب بقدر أكبر من الصلاة. طبقا لأقوال الآباء التي ذكرنا بعض منها، كان يونان رمزا للسيد المسيح الذي مات ودفن في قبر ثم قام حيا منتصرا بعد 3 أيام. كان الحوت أقام ليونان كما فعله من هروب من الخدمة التي اختارها الله لها. لم يوجد قول الآباء يشير لصوم يونان النبي في جوف الحوت صراحة، والكتاب المقدس أيضا من تكوين، وحتى الرؤيا لم يذكر أن يونان صام بل كرمز لقيامة السيد المسيح. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، ونتمنى لكم الخير ودايما يا رب تكونوا في صحة وسلام وأحسن حال. ما تنسوش تشتركوا قناتكم قناة الملكة والأمير، القناة اللي بتعشق كل جماهيرها وبتعشق كل مشتركيها، ويا رب تكونوا مبسوطين دايما وتكونوا في أحسن حال وأحسن صحة جيدة. سلام لكم، كل سنة وانتم طيبين بمناسبة عيد الحب ومناسبة صوم نينوى. يا رب يجعل هذه الأيام أيام سعيدة دايما بينا كلنا، ونكون دايما في فرح وسلام. سلام الرب يكون معكم، آمين. سفر يونان الإصحاح الأول. وصار قول الرب إلى يونان ابن أميتاي قائلا: قم اذهب إلى نينوى المدينة العظيمة ونادي عليها، لأنه قد صعد شرهم أمامي. فقام يونان ليهرب إلى ترشيس من وجه الرب، فنزل إلى يافا ووجد سفينة ذاهبة إلى ترشيس، فدفع أجرتها ونزل فيها ليذهب معهم إلى ترشيس من وجه الرب. فأرسل الرب ريحا شديدا إلى البحر، فحدث نوء عظيم في البحر حتى كادت السفينة تنكسر. فخاف الملاحون وصرخوا كل واحد إلى إلهه، وطرحوا الأمتعة التي في السفينة إلى البحر ليخففوا عنهم. وأما يونان فقد نزل إلى جوف السفينة واضطجع ونام نوما ثقيلا. فجاء إليه رئيس النوتية وقال له: ما لك نائما؟ قم أصرخ إلى إلهك عسى أن يفتكر الإله فينا فلا نهلك. وقال بعضهم لبعض: هلما نلقي قرعة لنعرف بسبب من هذه البلية. فألقوا قرعة فوقعت القرعة على يونان. فقالوا له: أخبرنا بسبب من هذه المصيبة علينا. ما هو عملك؟ ومن أين أتيت؟ ما هي أرضك؟ ومن أين شعب أنت؟ فقال لهم: أنا عبراني وأنا خائف من الرب إله السماء الذي صنع البحر والبر. فخاف الرجال خوفا عظيما وقالوا له: لماذا فعلت هذا؟ فإن الرجال عرفوا أنه هارب من وجه الرب لأنه أخبرهم. فقالوا له: ماذا نصنع بك ليسكن البحر عنا؟ لأن البحر كان يزداد اضطرابا. فقال لهم: خذوني وأطرحوني في البحر فيسكن البحر عنكم، لأنني عالم إنه بسبب هذا النوء العظيم عليكم. ولكن الرجال جزفوا ليرجعوا السفينة إلى البر، فلم يستطيعوا لأن البحر كان يزداد اضطرابا عليهم. فصرخوا إلى الرب وقالوا: يا رب، لا نهلك من أجل نفس هذا الرجل، ولا تجعل علينا دما بريئا، لأنك يا رب فعلت كما شئت. ثم أخذوا يونان وطرحوه في البحر، فوقف البحر عن هيجانه. فخاف الرجال من الرب خوفا عظيما، وذبحوا ذبيحة للرب ونذروا ندورا. وأما الرب فأعد حوتا عظيما ليبتلع يونان، فكان يونان في جوف الحوت 3 أيام و3 ليالي. والمجد لله دائما. سفر يونان الإصحاح الثاني. وقال: دعوت من ضيق الرب فاستجبتني، صرخت من جوف الهاوية فسمعت صوتي، لأنك طرحتني في العمق في قلب البحار، فأحاط بي نهر جازت فوقي جميع طياراتك ولججك. فقلت: قد طردت من أمام عينيك، ولكنني أعود أنظر إلى هيكل قدسك. قد اكتنفتني مياه إلى النفس، أحاط بي غمر، التف عشب البحر برأسي. نزلت إلى أسافل الجبال، مغاليق الأرض علي إلى الأبد. ثم أصعدت من الوهد حياتي أيها الرب إلهي. حين أعييت في نفسي ذكرت الرب، فجاءت إليك صلاتي إلى هيكل قدسك. الذين يراعون أباطيل كاذبة يتركون نعمتهم،
أما أنا فبصوت الحمد أسبح لك وأوفي بما نذرت للرب الخلاص. وأمر الرب الحوت وقذف يونان إلى البر، والمجد لله دائما آمين. سفر يونان الإصحاح 6. ثم صار قول الرب إلى يونان ثانيا قائلا: قم اذهب إلى نينوى المدينة العظيمة ونادي لها المناداء التي أنا مكلمك بها. فقام يونان وذهب إلى نينوى بحسب قول الرب. أما نينوى فكانت مدينة عظيمة لله مسيرة 3 أيام. فابتدأ يونان يدخل المدينة مسيرة يوم واحد، ونادى وقال: بعد 40 يوما تنقلب نينوى. فآمن أهل نينوى بالله ونادوا بصوم، ولبسوا مسوحا من كبيرهم إلى صغيرهم. وبلغ الأمر ملك نينوى، فقام عن كرسيه وخلع رداءه عنه وتغطى بمسح وجلس على الرماد. ونودى وقيل في نينوى عن أمر الملك وعظماء قائلا: لا تذق الناس ولا البهائم ولا البقر ولا الغنم شيئا، لا ترعى ولا تشرب ماء. وليتغطى بمسوح الناس والبهائم ويصرخوا إلى الله بشدة، ويرجعوا كل واحد عن طريق الرديئة وعن الظلم التي في أيديهم، لعل الله يعود ويندم ويرجع عن حمو غضبه فلا نهلك. فلما رأى الله أعمالهم إنهم رجعوا عن طريقهم الرديئة، ندم الله على الشر الذي تكلم أن يصنعوا بهم فلم يصنعوا. سفر يونان الإصحاح 4. يونان. فغم ذلك يونان غما شديدا فاغتاظ وصلى إلى الرب وقال: يا رب، أليس هذا كلامي إذا كنت بعد في أرضي؟ لذلك بادرت إلى الهرب إلى ترشيش، لأني علمت أنك إله رؤوف ورحيم بطيء الغضب وكثير الرحمة ونادم على الشر. فالآن يا رب خذ نفسي مني، لأن موتي خير من حياتي. فقال الرب: هل اختصت بالصواب؟ وخرج يونان من المدينة وجلس شرقي المدينة، وصنع لنفسه هناك مظلة وجلس تحتها في الظل حتى يرى ماذا سيحدث في المدينة. فأعد الرب الإله يقطينة، فارتفعت فوق يونان لتكون ظلا على رأسه لكي يخلصه من غمه. ففرح يونان من أجل اليقطينة فرحا عظيما. ثم أعد الله دودة عند طلوع الفجر في الغد، فضربت اليقطينة فيبست. وحدث عند طلوع الشمس أن الله أعد ريحا شرقيا حارة، فضربت الشمس على رأس يونان فذبل، فطلب لنفسه الموت وقال: موتي خير من حياتي. فقال الله ليونان: هل اختصت بالصواب من أجل اليقطينة؟ فقال: اختصت بالصواب حتى الموت. فقال الرب: أنت شفقت على اليقطينة التي لم تتعب فيها ولا ربيتها، التي بنت ليلة كانت وبنت ليلة هلكت. أفلا أشفق أنا على نينوى المدينة العظيمة التي يوجد فيها أكثر من 12 ربوة من الناس الذين لا يعرفون يمينهم من شميلهم وبهائهم كثيرا؟ والمجد لله دائما كل سنة وانتم طيبين، وربنا يجعله صوم مبارك. آمين.